عسلامة الناس الكل. تو باش نشوفو كيفاش نكملو الكالكوليتريس متاعنا. هذايا الديمو متاعها كيفاش تمشي. مثلا 87 فوا 5 هنا تافيشينا الريزولتا بلس 10 موان 6 سور 9. اول حاجه نعملها نديكلاري لي زاتريبيو باش نخدم بهم. عندي اول حاجه لازم نديكلاريها اللي هي ال old number. ال old number هو الفالور القديم، نحط فيه 0.0 وvar new number نحط فيه par exemple 0.0 par défaut هو 0. وعندنا الريزولتا الريزالت نحط فيها زيادة 0.0. عندنا الأوب هو l'opération باش نعملها كلك سوا بلوس موان فوا سور. نحط بار للأوب نزلت ما نعرفوش شنو ملول فيد، هذيك باش نحط فيه كلك سوا فوا ولا سور ولا موان. تو باش نمشي نعطي دي تاج لهذوما زادا للليغال والبلوس والفوا والموان والسور. باش نجي نعطيهم لي تاج. بار اكزومبل انا عطيت لي تاج نتاعهم 12 للليغال بلوس هي 13 14 15 و 16. باش نجي تونتستي على لي تاج كاني انتر لي تاج هذوما. شنو باش نعمل؟ باش نسوفغاردي الفالور القديم نحطو هو الاولد نمبر اللي موجود لهنا، ونسوفغاردي لوبيراسيون شناهي. باش نجي لازم تنتستي قبل اسكو هي الكليك على هنا، نتستي على الكليك على البوطون. باش تستي الكليك على البوطون اسكو كليكا على لي تاج اللي انتر 12 و 15 نورمالمون. هذه 12 قلنا البلوس هو 12 13 ابارتير دو 13 حتكشي للسور اللي هي 6. باش نمشي نتستي else هنا كيما هذايا نقولو else if التاج متاعنا انتر هذايا 16 و 13. باش نمشي نقولو 13 انتر 16 و 13. شنو نعمل كي تبدا انتر 16 و 13؟ نجي نحط في الاولد نمبر نحط فيه الفالور القديم اللي هو موجود في التكست في اللابل هذايا. باش نقولو البي ال ريزالت. قلنا البي ال ريزالت ترجع سترينج، وانا الاولد نمبر هي دبل. باش نقولو دبل نتاع البي ريزالت بوان تكست نحطلو اللي هي اوبليغاتوار ماهيش نول، معناتها اوبليغاتوار فيها فالور. هذايا الاولد نمبر ونجي نفرغ التكست الموجود لهنا. كيفاش نفرغه؟ نجي نقولو lbl result.text égale vide. لهنا تطلع لي ايرور، لازم نحطلو كان ما رجعش فالور فيحطلك في الاولد نمبر 0.0. كان طلعت فما مشكلة في الكاست هذايا، معناتها جاي يحول فيها الدبل ما صارت ايرور، يولي الاولد نمبر يحط فيها 0.0. لهنا عنا نحطو فيها فولس. كي باش يكليك على اوبيراسيون باش نقولو نيو اوب نحطو لها ترو. هنا نكونو سي بون
أول حاجة صابين العدد في ال old number، اللابل فرغتها، حطيت new op false. ناقصني حاجة واحدة اللي هي l'opération شنيا اللي عملناها، هي entre 16 13 و 16 نعرفوها، هي سوا بلوس سوا موان سوا فوا سوا سور. لازمنا نسجلو l'opération باش ناخذوها من التكست الموجود في البوطون، باش نجي نقولو إيكالا sender بوان تكست بوان تايتل، اسمها تايتل هي تايتل الأول. هنا يقول لنا UI label، لازم تقولو في الآخر بوان تكست، هنا نقولو له obligatoire موجود فيه تكست، زادا obligatoire في الثاني. معناتها هذه تنجم تكون نول، قلنا له لا ماهيش نول، والتكست زادا ماهوش نول، معناتها obligatoire باش يكون فاعل اوب سوا بلوس سوا فوا سوا سور وكل شيء. هذه بالنسبة للكليكي لهنا. بعديك كي باش نكليكي لبلوس شنو باش نجي نعمل، باش نجي نتستي نشوف شنيا لوبيراسيون باش تصير فوا ولا سور ونعملها. باش نقولو لهنا else if sender tag égale 10 كيما هكا. 10 علاش؟ لخاطر اللي قال الايدي متاعها التاج متاعها حطيناه مش 10 12، حطيناه 12. نجيو لهنا نعطيوه 12. شنو باش نعمل توا؟ باش نمشي نقولو switch باش نشوف الاوب متاعي شنيا فيه، لوبيراسيون شنيا switch up. هنا نحل الاكولاد نقولو كيس، نعطيه شنيا كيس مثلا بلوس دو بوان، باش نقولو الريزالت. هنا طلعنا ايرور يقول لنا لازم نزيدو ديفولت، هنا يزيد لنا ديفولت ونقولو سي بون. هنا كيس، هنا الكيس لازمتها بريك، باش نقولو كيس بلوس باش يعمل الريزالت، باش يحط لي فيه نيو. النيو حقا نسينا النيو لهنا كي باش كليكي ايكال باش ناخد الفالور الجديد. هو شنو كليكا حط مثلا 12، كليكا فوا باش ناخد 12 هذيك ونفرغ هذيا ونحط لوبيراسيون راهي فوا باش يحط عدد اخر لهنا، هذاك النيو فاليو. باش نجي نكليكي ايكال باش ناخد نيو فاليو ونصبو في النيو، باش نقولو نيو نمبر ايكال نفس هذايا الدبل نتاع الموجود في اللابيل، وباش نقولو الريزالت متاعي تاخد النيو نمبر بلس الاولد نمبر، وباش نحط في اللابيل متاعي في البيل بوان تكست تاخد الريزالت. باش نجي نحط الريزالت هنا كيف الكل ديفولت. باش نحط في هذيا في اللابيل فارغ، نحطها فيد شنو فيد. كيف هذه الكيز الاولى كيف الكيز الاخرين اللي هي شنو هي الكيز فوا. نقول فوا حطيناها اكس كبيره اكس ماجيسكول، نقولو فوا. بالنسبه للموا كيف باش نقولو موا كيف في السور. نجي للسور نقولو بالنسبه للديفيزيون. تو باش نجربو نتستيو هذايا. باش نقولو باغ اكزومبل 5 فوا 3
نورمالمون تجينا 165. 165 موان 6 موان 6 جاتنا بالغلط. لا، ثاني 44 موان 6 جينا بالمقلوب. علاش؟ خاطر نحن ناخدو العدد الجديد نطرحوه من العدد القديم اللي هي بالعكس، الأولد نمبر موان نيو نمبر، بالعكس. حتى في السور الأولد نمبر سور النيو نمبر، وحتى في الفوا ما يقلقش والبلوس ما يقلقش. نجربو تو نتستيو مرة أخرى. باغ اكزومبل 88 سور 4 بيجينا 22 بلس 6 بيجينا 28 فوا 5 140 موان 100 بيجينا 40. كنا سيبون كملنا الكالكولاتريس نتاعنا. كان عجبتكم الفيديو تنجمو تبارطاجيوه مع أصحابكم باش يشوفوها، باش نعملو حاجات بلو افونسي المرة الجاية.